بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر بسم الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها والسماء
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء
البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ووجدك وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.